رمضان صار على الباب، كل عام وانتو بألف خير، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية وهداة البال. أطيب سلطة برغل ممكن تعملوها في رمضان وغير أيام رمضان، سهلة وبسيطة ولا أذكى منها، صحية كمان. شو في عندكم مقادير في البيت حطوا: بقدونس، جرجير، خيار، ليمون، جزر، بندورة، حبة تفاح، أهم إشي التفاح بيعطيها طعم كثير زاكي، وراس بصل، نعنع ناشف، أنا ما عندي نعنع أخضر حطيت نعنع ناشف، دبس ليمون كنت أنا عامله عندي بالبيت، وزيت زيتون. وهذا البرغل اللي أساس السلطة مغسول، وبعد ما غسلته عصرت عليه ليمون وشوية ملح، طبعا بدأ يفشفش. وبعديها بفرم هاي المقادير، فرم لا ناعم ولا خشن، وبعديها بخلطهم كلهم مع بعض، بحط عليهم البرغل وزيت الزيتون، والملح. عينكو وما تشوف ولسانكو وما يذوق، وصحتين وألف ألف عافية، وكل عام وانتو بألف ألف خير. هسه بنحط كاسة ليمون، كاسة ليمون، معلقتين دبس ليمون كمان، زيت زيتون، وآخر إشي البرغل. ملح. بعدين خلط كله مع بعضه وحطه بالثلاجة لوقت التقديم. أطيب سلطة صحية وبتنفع هاي للرجيم، لا تخافوا من طعم البصل اللي فيها لأنه البقدونس والنعناع ما بيخلي إلها ريحة بصل.